السلام عليكم وصباح الخير عليكم، مرحبا بكم معنا في ديجيتال لايف ستوديو باي داسيا. عندنا واحد الموعد جديد معكم وقيله لو سالون دوتو اكسبو هنا بمدينه الدار البيضاء. غيكون عندنا جوج المواعيد اون لايف على الصفحه ديالنا. الموعد الصباحي سميتو داسيا لايف مورنينغ، غيكون عندي ضيف غنهضروا على بعض لي سوجي اون ريلاسيون افيك السيارات، وبالعشيه غنتلاقاو مع الخمسه مره اخرى على نفس الصفحه باش يكون معنا واحد لانفيتي وندوزو معاه واحد الوقيته نتعرفوا عليه ونضحكوا وننشطوا معاه. اليوم مواضيع غادي تخص داسيا، غادي نهضروا على الجديد في لاغام ديال داسيا، وغادي نهضروا ايضا على لو نوفو دوستور مع الضيفه ديالي. بلا ما نكثر عليكم غادي نستقبلوها الان لميا عامر. السلام عليكم. عليكم السلام. لميا عامر السلام عليكم. كي دايره لاباس عليك؟ الوغ مازال ما الناس اللي في الانترنت يزون ديجا فيو طون تيتر هو ديريكتور ماركتينغ رونو كوميرس ماروك. مديره ولا مدير ديريكتور؟ ديريكتور باش الناس ما يصحابوش بالله غلطت ولا سميتو. بالعربيه مديره وبالفرنسي ديريكتور باسكو دون ما تيت ديريكتريس اها صافي شويه ديريكتريس ديكول مع احتراماتي لجميع جميع المديرات المديرات ديال المدارس. دونك ما كتغلطش. ولكن نقدر نقول مدام لو ديريكتور. وي فوالا بارفي. لميا عامر شكرا لتلبيه الدعوه. مرحبا. غادي نتعرفوا عليك شويه بعدا، هي ديال بروميير ايتاب في الحوار ديالنا، ومن بعد غادي نهضروا جوستومون على لي تيماتيك ديال لا نوفوتي لي نوفوتي اللي كاينين كيخصوا داسيا، وغادي نهضروا ايضا على لو نوفو دوستور. Ça marche. مرحبا. بارفي. الوغ افون دالي بلو لوان نتعرفوا عليك، نتعرفوا شويه عليك. السؤال اللي كنطرحه للضيوف ديالي هو واش تقدري تعرفي براسك ثلاثه الكلمات؟ ثلاثه الكلمات. alors moi je trouve c'est une question simple mais à la fois difficile parce que je trouve que c'est très subjectif. Donc غادي نقول لك la dernière chose qu'on m'avait dite. داكور. اخر واحد عرفت بهم. exactement. شكون؟ c'est mon boss. صافي دونك غادي نكون مزيان باسي. Donc le courage, D'accord. c'est le fait de dire les choses tout le temps avec honnêteté. Bisaraha, exactement. L'humilité et l'optimisme. Là où il y a des obstacles, là où il y a des problèmes, je trouve toujours des opportunités. Je les tourne en opportunités. سي فري سي امبورطون الناس اللي كيتصنتوا لنا الان، لان بعض المرات كيجيو المشاكل كينصحابهم بلا مشاكل لا منتهيه. الوغ في المشاكل نقدروا نشوفوا كاين بزاف د الحلول نبدلوا الواقع ديالنا غير بالطريقه باش كنشوفوا الاشياء اللي كتجي كي فيان فيغ نو. سي فري. الوغ انا جوغي راجوتي واحد الكلمه صراحه في هذا بيونير باسكو tu es اول مديره ديال الماركتينغ عند رونو كوميرس ماروك. اكزاكتومون. اول مرأة ولكن ماشي أول بروميير فام، ماشي بروميير ماروكان confondu tout court. Tu es une pionnière dans ce domaine. هادشي اللي كاين. effectivement j'ai pris le poste en tant que directrice marketing ou directeur marketing في août 2016. donc en tant كأول مديرة تسويق في رونو كوميرس ماروك مغربية بالنسبة للجروب رونو. Le groupe Renault. J'espère que toutes les jeunes filles qui nous regardent en live, Inch'Allah. voilà, ce sera محفز من أجل المستقبل. Alors اش تقدري تعاودي لنا شوية المسار ديالك بعدة كلمات؟ alors moi je suis issue d'une école de commerce. عندي شويه لي ديبلوم ماركتين بيزنس مانجمنت. دايوغ دون 2 سيمين عندي واحد لا سوتونس فكرتيني فيها خصني نوجدها. اكزاكتومون. باش كتكوني مديره تسويق؟ لا ما كنحبش القرايه. لا لا ماشي القرايه سي بيان. Et après j'ai travaillé dans plusieurs secteurs, dans les services, l'automobile. Et بالنسبه لغونو مشيت دقيت على الباب غونو في 2010. Il y avait une opportunité. Donc j'ai entré chez Renault en tant que chef de produit Dacia. Donc j'avais travaillé à l'époque sur l'Oji, الموديل الاول اللي كانت لونصا بالنسبه لليوزين ديال طنجه. et au fur et à mesure بدلت المسار شويه. خدمت في لا كورديناسيون ماركتين اللي هي بوست on va dire c'est l'adjoint ديال الديريكتور ماركتين. وشويه بغيت نكتشف شويه شويه. كاين انايا لقيت
زربتي عليا شويه دخلتي غير الغونو لا قبل من الغونو شوف غادي دير une école de commerce et de gestion. Au début tu te destinais كنتي الحلم ديالك انك تخدمي في التسويق ولا ما تبدلش المسار ديالك شنو كانت الفكره ديالك فاش كنتي باقا يلا كتختاري مثلا شنو هي الشعبه اللي غادي تخصصي فيها في الدراسات العليا ديالك؟ انا تخصصت في الاقتصاد وكانت الهدف ديالي الرئيسي هو الماركتينغ هو التسويق سيتي مون اوبجيكتيف دارو هذا هو المسار بغيت نوصل له ودونك لو باركور ديالي كامل كان كي بازي سور باش نوصل لهذا الهدف دونك او فور ا ميزور في القرايه ديالي وبالنسبه اوسي ليكسبيريونس بروفيسيونيل الخدمه ديالي كانت كلها كتوجه باش نوصل لهذا الهدف ولكن واخا درت التسويق درت شويه ديال التيران جيتي شيف دو فونت اوسي كانت عندي واحد ليكيب ديال لي فوندور كونسي كوميرسيو درنا لي بورت ا بورت بقينا على البيبان ضربنا ضرب السلطان بارتي دو بروسيسوس اكزاكتومون التسويق ان تكون عندك العلاقه سور لو تيران اوسي باسكو سي امبورطون سي امبورطون باسكو لو كليون il faut connaître لو كليون واحسن طريقه باش تعرف لو كليون هو تهبط لو تيران باش تتجاوب معاه وتعرفه اكزاكتومون كتكون عندك واحد اون ريلاسيون اون ليزون توجور افيك الواقع دونك واخ غادي نهضر بوتيت غادي une question على الانجازات déjà le fait que tu sois directeur marketing c'est une fierté j'imagine pour toi et mettons انا صراحه ما كنتش عرفتك بلا اول مغربيه واول مراه فخور زعما ديزولي مي بغيت نرجع معاك على بوتيت من ناحيه الرياليزاسيون ديالك الانجازات ديالك شنو من اكبر انجاز اللي كتفتخري به لحد الان والصراحه عندي بزاف الانجازات بكل تواضع و toutes les idées, tous les projets, tous les rêves fous اللي منهم ديجيتال لايف ستوديو باي داسيا اي باي غونو اللي كنا كنهضروا عليهم كانوا افكار وحنا اليوم الحمد لله كاين واقع حنا اوني لا اون اون ديريكت il y a des gens qui nous regardent exactement on les a concrétisés merci à eux et هذه c'est une grande fierté la deuxième fierté c'est les équipes اللي خدموا على هاد لي بروجي كاملين que ce soit les équipes ديال غونو ماروك ولا لي بيزنس بارتنير اللي كاينين ديغيير اللي عاونونا باش نحققوا هاد لو بروجي هذا لا فيرتي اوسي سي توت لي زيكيب ديال لو جروب غونو ديال داسا اللي كيمكنوا ان لو جروب عنده هاد لي ريزولتا 44.5% من لا بار دو مارشي دونك بوكو دونغاجمون بوكو دو ترافاي دونك سي لو ترافاي دو تو الموند سي اون غراند فيرتي بور مو هذا الفخر ديالك الوغ سالينا من كنهضر على المسار كنتي دخلتي في غونو كنت باغي نطرح عليك واحد السؤال واش اختاريتي لوطوموبيل ولا كيفاش وقع الاختيار على السيكتور اوتوموبيل الوغ بالنسبه ليا انا جو سوي باسيوني دو لوطوموبيل داكور ملي كنت صغيره عندي لي بوبي وداك الشيء وعندي الطوموبيلات ديما عندي الطوموبيلات ديما شي في جيبي شي طوموبيله صغيره كانت عندي اون كوليكسيون parce que je suis issue من واحد العائله du côté parental d'une famille qui est très passionnée par l'automobile donc j'ai tenu هاد la fibre peut-être et puis par la suite quand j'ai choisi enfin بغيت نمشي عند le leader donc مشيت دقيت pour travailler في le secteur automobile chez le groupe Renault chez le groupe Renault et pourquoi aussi Dacia il y a une relation spéciale avec la marque Dacia c'est le made in Morocco أول حاجة Dacia, c'est la marque qui a permis à la démocratisation de la voiture في المغرب. من 2005 المبيعات ديالها كتفوق 330,000 unités. Dacia a permis de multiplier les ventes ديالها fois 17 من 2005 ل 2017. Donc c'est pour ça exactement, c'est pour ça que Dacia, c'est Dacia. D'accord. Aussi. Et tu as parlé aussi du Digital Live Studio by Dacia et by Renault, les deux, c'était tes idées à toi, c'est pour ça qu'on est là. Alors, on va basculer d'abord dans la thématique du jour, on a droit à la Dacia, on a droit à la gamme ديال Dacia, on a droit أيضا على la nouveauté اللي هو الدستر جديد. d'ailleurs الناس اللي غيقدروا يجيو هنا للصالون اوتو اكسبو يقدروا يجيو للستوند باش يكتشفوا لو نوفو دستر وغادي نرسل واحد الرساله ايضا بالنسبه للناس اللي كيتفرجوا فينا
كاينه لان من بعد اللقاء ديالي مع لميا عامر غادي يكون وقت باش نلعبوا اونصومبل سي لو كويز محظوظ غادي نطرح عليكم واحد السؤال وكاين جوائز اللي غتقدروا تربحوها اللي هي ان سوبرب فواياج بور دو بيرسون وجميع المعلومات متعلقه سواء بلو كويز محظوظ ولا سواء بارابور لي موديل داسيا vous pouvez les retrouver sur salon.dacia.ma. انا كندير الماركتينغ كي جيت مزيان. مرحبا. Allez, on va passer à l'interview patient, c'est tout de suite. Alors, même si on a taclé un petit peu l'historique, pourquoi tu as choisi Dacia, mais maintenant que tu es à l'intérieur de Dacia depuis un moment, شنو كتمثل بالنسبة لك la marque Dacia? Alors la marque Dacia, comme je dis, c'est une marque presque marocaine. Oui. Il y a il y a deux usines qui produisent les modèles Dacia في المغرب اللي هما كاين في الدار البيضاء وكاين في طنجة. Donc c'est le Made in Morocco, c'est la fierté nationale, c'est les parts de marché, les résultats, c'est une multitude de modèles qui répondent les besoins des clients Zeboul Maghribi. Donc pour moi, c'est ça Dacia. C'est du Made in Morocco, comme on dit. Alors, comme tu l'as dit, avec les chiffres impressionnants, la marque Dacia représente à elle seule une voiture vendue sur 3. سيارة اللي كتباع على 3 هي Dacia. فسري لينا ياك انت ديال التسويق وداك الشيء فسري لينا كومون سا سفي tu puisses aujourd'hui arriver à le résultat ديالنا السياره على 3 هي داسيا. هو سامبل البيزنس موديل ديال داسيا الى سامبل كتعطي سيارات اللي كتستجيب لجميع لي بوزوان ديال لي كليون ماروكان. كاين بغيتي الكوفر كاينه لوغان بغيتي لو لوك كاينه سونديرو ستيبوي pour les jeunes et les dynamiques لوك باهودر. بغيتي un peu plus de look et 4x4 كاينه دوستر d'ailleurs غادي نهضروا على نوفو دوستر qu'on vient de lancer. كاينه دوكر ايضا اللي مختصه المتعلمين وغادي المعلمين اللي كيستعملوها ايضا في الاحتياجات الخاصه. Donc on a une gamme qui est simple, diversifiée, qui répond à tous les besoins des clients marocains à des prix imbattables. En même temps, c'est le smart buy. كتشري داكشي اللي خاصك بواحد الثمن مناسب. Donc c'est précis. النوع واحد فاش كيكون عنده احتياج من هذا النوع راه كيمشي لو موديل اكزاكتومون donc ça facilite la chose. Alors كانت واحد l'image peut-être un petit peu négative sur Dacia. Les gens reprochaient la robustesse مثلا ديال Dacia, son manque de robustesse ou le peu d'équipement justement اللي كاين à bord. شنو هو الواقع اليوم؟ نعطيك الواقع داك الشيء فاكتويل. دابا في داسيا مثلا عندنا ريغولاتور ليميتور دو فيتيس. سي ان ايكيبمون اللي عمره ما كان في دي موديل من هذا لو نيفو. داكور. في داسيا كاين لا نافيغاسيون لا ميدياناف جي بي اس. يعني فوالا داكور. كيف داسيا كاين لا كليماتيزاسيون. في دوستر مثلا كاينه لا كليم اوتوماتيك. داكور. كاينه لا كاميرا لي رادار دو ريكول، كاينه لا كاميرا 4 كاميرا باش تمكن من الكوندكتور انه يستاسيوني فاسيلمون. ما يقيس البارشوك ديالو ما يقيس البارشوك ديال الغير. افيك توت فاسيليتي. بالاحترام لجميع البارشوكات. اكزاكتومون. كاينه لا كارت مان ليبر. لا كارت مان ليبر اللي كانت شحال هادي عند غونو دابا كاينه سو نوفو دوستر. داكور. ما عند لا كارت ديالك بلا ما تجي تساروت وتقلب ولا تورك على بطونيه كدوز حدا الطوموبيل كتحل كتعرف انت هو مول الشيء. دونك كتحل لي زيكيبمون اللي متواجدين في داسيا الحمد لله بزاف وكاينين كيديفلوباو عام على عام. D'accord. Alors, justement, on a parlé de l'état. Aujourd'hui, on est au salon Auto Expo. On est en direct du Digital Live Studio by Dacia. شنو هما الجديد ديال داسيا؟ الجديد بالنسبة لداسيا هو نوفو دوستر. في الدوستر كنا لونسينا لو بروميير موديل في 2010 دايوغ في صالون اوتو اكسبو ديال 2010. ابخي 7 سنين بريسك 7 سنين و3 شهور 4 شهور كنلونسيو لو نوفو دوستر اللي جاي effectivement sur le salon 2018. هذا هو الجديد بالنسبه لداسيا اللي كما قلت فيه بليزيور زيكيبمون كيتواجد اون 4x4 اون 4x2 اون بواط اوتوماتيك اللي فيه دي زيكيبمون فاريي ا دي بري امباتابل كيبدا ابتداء 129,900 درهم
وحنا فاش لونسينا دوستر خدينا اول حاجه ديما اون تورني 100% كليون خدينا كاع لي بوزوان ديال لي كليون ودرناهم في هذاك لا فواتور لي بوزوان ديالهم درنا دراسه ديال لي بوزوان اللي فو ريسيفي نتوما دو لامبورطونس دو تيران اي تتر على ليكوت ديال لي كليون Donc on a recensé les besoins des clients. مثلا لا كليماتيزاسيون اوتوماتيك ما كانش في داسيا ودرناها في دوستر دونك خدينا هادشي كامل وجبنا لا فواتور ولونسيناها في 9 ابريل ومتواجده معنا لا ديسبونيبيليتي هنايا في لو صالون في لو صالون اوتو اكسبو الوغ الناس اللي غادي يفون فيغ لو ديبلاسمون جوستومون بور فينير au salon اوتو اكسبو شنو موجدين لهم دو سبيسيال بالاضافه الى لي موديل اللي عندنا في داسيا توت لا غام ايت اكسبوزي عندنا لي كونسي كوميرسيو كي سون ا لور ديسبونيبيليتي عندنا دي زوفر اكسسوار عندنا دي زوفر باكاجي لي زوفر باكاجي سي كتخلص كتجي كتاخذ الطوموبيل ديالك وكتمشي مرتاح هاني المده ديال الفينانسمون ديالك عندك لونتروتيان عندك لاسيورونس عندك لا غارونتي ترانكيل كتجي كلي اون يعني غادي تمشي صافي غادي تو فا كومونسي ا كونجير وعندنا لي زوفر لي باريم دو فينانسمون افيك RCI لا فينانسيير ديال رونو اللي كاينين متواجدين معنا بور ريبوندر او بوزوان دي كليون دونك كلشي متوفر وعندنا لا ديسبونيبيليتي دو ستوك اجي دابا دوز كوموند وتليفرام دابا 48 ساعه exactement en plus du sourire ou de l'accueil bien évidemment il y a qu'elle a bien allez on va passer à une troisième partie Lamia Amer on va essayer de te challenger un petit peu avec quelques questions parce que من قبيله وانت كتهضرينا على الدوستر الجديد وهذا الدوستر il y a un petit quiz qu'on fait justement pour voir si tu es دوستر ou là tu n'es pas Duster. Duster Meshi Duster. Allez voilà. On va commencer avec la première question. Wesh, l'ami Amel, tu es plus salade ou la sandwich kifta matasha wal bayt? أنا طاجين كفتة مطاشة والبيض. أدير مشي على دوستر. دوستر ليه؟ C'est vrai que la dernière fois que tu as mangé طاجين كفتة والبيض عرفتي دابا مع الغدا وداك الشيء. شحال هادي لا فيه الجوع أخويا. Ça fait longtemps. Peut-être l'occasion aujourd'hui de نساليو نمشيو ناخذوا شي طاجين. Et bon appétit à ceux qui mangent en nous regardant. شنو هو لا موين ديال لي سيلفي اللي كتاخذي في النهار؟ واش 5 وكثر ولا قل من 5؟ لا والو قل من 5. ما كاينش كاع لي سيلفي. سولفا وجوج هذا سي الريتروفيزور اللي كنتي في الطوموبيل وصافي. داكور. لا لميا عامر معروضه لواحد العرس كاين جوج ديال التيب ديال الناس في العرس كاينين اللي ما كيجلسش في الطابله كيبقى عاطي عاد الشطيح وكاين اللي كيبقى في الطابله كيحدي الكراسه ديال الاخر انت اين وحده فيهم انا الصراحه بيني وبين انا كنشطح مع العروسه وكنرجع لها هادي يلا ندوزها هادي دايزه الوغ اخر سؤال هو موسيقي اسكو تو بلوس ناس الغيوان ولا بيجيز ناس الغيوان ناس الغيوان 100% حتى البيجيز زوينين ولكن ناس الغيوان هما الاولين هذاك كم tu as dit moi dit le Maroc j'allais dire exactement la même chose alors je vais te poser une question déjà تبارك الله عليك 100% دوستر الحمد لله السؤال اللي غنطرح لك هو من لي موديل اللي كاينين عند داسيا اي دو توت ليستوار ديال داسيا شنو هو طون موديل كو دو كور خفقة القلب Alors, الصراحة شنو نقول لك عرفتي quand tu as des enfants oui tu les aimes tous de la même manière ما كتبغيش واحد اكثر من الاخر هو كل واحد عنده كاركتير ديالو عنده شي حاجه كتميزوا على ولكن كتبغيهم كاملين بنفس الطريقه ما تقدريش تفرقي بيناتهم لا والو ما يمكنش كاع الموديل ديال داسيا بحال سورتو هنا يقدروا يكونوا يسمعونا ويتقلق شي داسيا منك هادشي والله الا كاملين كنبغيهم باسيونيمون écoute ça se voit et ça se sent en tout cas ميرسي بوكو لميا عامر كنتي معنا اليوم غتبقاي معنا نمروا للفقره الثانيه اللي هو الكويز محظوظ l'occasion de faire gagner justement à ceux qui nous regardent un beau voyage pour deux personnes tout de suite c'est le quiz محظوظ Voilà, كل فقرة صباحية وطيلة لو صالون اوتو اكسبو وون ديريكت دو ديجيتال لايف ستوديو باي داسيا غادي نخصوا هذه الفقرة للكويز محظوظ باش انا نطرحوا عليكم واحد السؤال ونربحوكم سفر متميز مع جوج ديال بور دو بيرسون جوج ديال الناس لا كيسيون ديال اليوم تبعوا معايا
Combien de Dacia ont été vendus au Maroc depuis le lancement de Dacia au Maroc? Alors, شحال من Dacia تباعت في المغرب depuis le lancement ديال Dacia? La réponse A, بزاف. La réponse B, 330,000. La réponse C, ما بقيتش شاد الحساب. جاوبوا وعندكم حد باش تربحوا معنا سفر بور دو بيرسون. تقدروا تمشيو ايضا على salon.dacia.ma. وما تنساوش عندنا لقاء من بعد مع الخمسه ان شاء الله بور لو داسيا لايف شو. بقاو معنا كونيكتي. شكرا بزاف كنتو معنا. ميرسي بوكو لامين. Merci beaucoup. بون جورني ا تو. Salam. السلام عليكم.